بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقاء الصفحة، أخوكم في الله الدكتور حسن يحييكم دائما وأبدا. الإخلاص والوفاء من شيمنا. أتمنى أن يصلكم بثنا هذا على غير العادة، بث صوتي من إذاعة الأمل، صفحة مصحة الأمل. نحسبكم إن شاء الله في أحسن الأحوال. وتحية طيبة عطرة لكل من يتابعنا الآن ويبعث بالسلام والتحية والأمان. إذا في موضوع سريع وعلى عجالة إن شاء الله، أتطرق وإياكم اليوم إلى موضوع تساقط شعر القطط. هو سؤال دائما يتبادر إلى العديد ويطرح في كل المحافل وفي كل الأوقات. دكتور، القط نتاعي شعره يتساقط، ما هو علاج تساقط الشعر؟ هذا سؤال دائما مطروح. للعلم أحبتي الأكارم أنه تساقط الشعر بالنسبة للقط أو الكلب والعديد من الحيوانات وأيضا الطيور هو تساقط طبيعي، لأن مدة عيش شعر أو فرو الحيوانات، القطط خاصة، هي 6 أشهر. وش معناها 6 أشهر؟ الشعرة عندها مدة حياة وتطيح، لازم تطيح. يكذب عليك اللي يقول لك كاين فاكسا ولا كاين دواء ولا به الشعرة ما طيحش. على عكس الإنسان شعره عنده شعرة وحدة طويلة تطوال، هو يقصها أشاك فوا. نروحوا للحلاق، نروحوا للحفاف نقصوا شعرنا، هو يطوال وحنا نقصوه، هو يطوال وحنا نقصوه. أما بالنسبة للحيوانات خاصة القطط والكلاب والطيور، فإن الشعرة ذيك عندها مدة وتسقط. نعطيكم ببساطة جدا. نعتبر أو لنفترض معا أنه فرو القطط هو معطف أو رداء هكا يرتديه. إذا لما يسخن الحال يرتدي المعطف الخشين هذاك اللي هو فرو ناعم وحريري، ويرتدي فرو يجي شعره تاعو خشينه به الجسم تاعو يتهوى ويخلي الهواء والبرودة تدخل للجسم تاعو. هذا يعني تحضيرا للمناسبات الحارة وفترة الحر تاع الصيف. جزء من الربيع، الصيف وجزء من الخريف. لما يلحق الخريف ويبدأ يبرد الحال مع دخول فصل الشتاء، وش يدير؟ الفروة ذاك الشعرة هذيك اللي خشينة تطيح وتنبت بدلها شعرة رطبة حرير، كي تمنحه الدفء، يعني في الفترات الباردة وخاصة الشتاء. هذا تساقط الشعر هو أمر طبيعي وعادي جدا، ويتدخل في ذلك لما نقول الفرو يتساقط. أكيد يعني هناك عوامل خارجية، أهمها التغذية. لما تكون مثال، إذا افترضنا أنه الأمر غير طبيعي، يعني حالة مرضية، أهم الأسباب هي سوء التغذية. لما تكون الغذاء ماهوش سليم، غذاء ماهوش صحي، هنا القط أكيد راح يصيبه تساقط الشعر الغير طبيعي. وهنا العلاج تاعو كما ذكرنا سبب هو سوء التغذية. نديرو نصلحو ونكوريجيو الغذاء تاع القط نتاعنا. هناك أيضا أسباب أخرى من بينها الطفيليات، الجمل، القراد، البق، البرغوث، ثاني تسبب تساقط الشعر. عندنا مثال الفطريات تسبب تساقط الشعر. عندنا لاتاني تسبب أيضا تساقط الشعر. عندنا الحساسية، حتى الحساسية يعني وراهي مرض منتشر بكثرة عند القطط. كاين حتى اللي تصرى لهم مثل الإنسان حساسية من غبار طلع لدرجة أنه تخلي الفرو تاعو يتساقط. ممكن أيضا نذكر على سبيل الذكر أيضا الألم
لما القط يكون عنده ألم في منطقة معينة من الجسم تاعو، تلقاه يلحس تلك المنطقة بكثرة لدرجة أنه الشعر هذاك يولي يطير، وكأنه يتعمد، وكأنه تشوف وكأنه ينسل الشعر تاع البلاصة هذيك، وهذا من فرط الألم. نزيدوا حالات أخرى، الستريس، اللي هو ستريس، ما عرفتش كيف اسمه، الأرق، مش الأرق، ستريس، الخلعة. لما القط يكون في حالة تاع ستريس أيضا يسقط الشعر، كيفو كما الإنسان لما يكون في حالة تاع ستريس الشعر تاعو يتساقط. لذلك أحبتي في الله، السؤال الجيد الذي من المفروض أن يطرح وش هو؟ ما نقولوش السلام عليكم الطبيب القط تاعي شعره يطيح وش نمدلو، وش نداويه. ذكرت لكم حالات كثيرة ومن بينها أنها حالة طبيعية. من يفرق بين حالات مرضية وبين حالة طبيعية هو الطبيب البيطري. لما يفحصوا بطريقة يعني بسيطة جدا يتعرف هل هي طبيعية أو مرضية. هذا أول شيء. ثاني شيء، في الحالات الطبيعية الإنسان لازم يدير البروساج، تبروسي فقط القط نتاعك، في عوض أنك يترك الشعر تاعو يتساقط يعني في اليوم تتساقط مثال 100 شعرة، ما تخليش كل اليوم هو ينثر في تلك الشعرات، لا بروسيه، وكأنك تلم 100 شعرة اللي حيطلقها لك على مدار اليوم تلمها انت في دقيقة واحدة. البروساج كوتيديان، يوميا تبروسي لو شعر تاعك مدة تاع دقيقة واحدة. هذا مكان ان شاء الله. أما الحالة المرضية، لكل مرض دواء، لكل علة دواء. لاتيني عندها دواء، الجرب عنده دواء، الحساسية عندها دواء، الستريس عنده دواء، كل حاجة عندها دواء، والطبيب أكيد راح يختار لك العلاج المثالي إن شاء الله. وممكن أن نتطرق إلى بعض الأسئلة أو التعليقات التي طرحت من قبل مستمعينا. وأعتقد أنه حصة الأمل عبر إذاعة الأمل من مصحة الأمل استهوتكم، ورانا نشوف في تفاعل اليوم إن شاء الله، مالقري راح الحال، ولكن عندي لهنا راهي 200 أكثر من 200 متابع على المباشر. نجيب على بعض الأسئلة، من بينها سؤال الأخ عامر يعني سؤال في محله: ما مدى خطورة شعر القطط على الأطفال؟ لما نقولوا ما نقدرش نميزوا في الحالة هذه بين الأطفال وبين الكبار. إن كان هناك يعني خطورة فهي خطورة للكبار والصغار، والحمد لله عز وجل انه لا توجد خطوره، ما كاينش خطوره يعني. ممكن جرت العاده، ممكن اجابه مدوها ناس بكري كي تقول له نجيب قط نربيه يقول لك الشعر تاعو يدير الحساسيه. قال لك مره واحد كان مربي قط بلحها راحت له للكبده. سبحان الله، لا ما كانش من هذه غير منطقيه. خلاص ما كانش اون ميغراسيون تاع شعره من تروح تمشي لك وتسكن لك في الكبده، لانه الشعره تروح الجهاز الهضمي، المعده، الامعاء، وتروح ما عندها حتى علاقه بالكبد. واحد قال له لقاو شعره في القلب، واحد قال له لقاو شعره في الكلوه. ما كانش من هذه معلومات خاطئة. والدليل انه يعني ما نكذبوش على بعضنا، الناس اللي متطورين في هذا المجال وفي تربية الحيوان وتربية القطط الأليفة والطب البيطري متطور عندهم في الولايات المتحدة الأمريكية، في أوروبا. القطط راهم يباتوا ديجا من الأطفال، يباتوا تروحوا تشوفوا لي فيديو، تشوفوا لي فوتو لي بيبي راقد مع انشا محضن وراقد معاه. يعني لا توجد خطورة. حنا برك عندنا لهنا يخوفونا بها ما نجيبوش القطط. هذا ما كان. وراني نشوف هنا في حوار عبد الودود عثماني، راكم تتحدثون حول مرض، لا أعتقد، ولكن إن شاء الله بعد نجاوبك. بايلا طلعوا لي الكومنتير: لقيت قطة مسكينة فيها جرح متعفن ويدها معوجة، كي ديتها البيطري قالت لي فيها الميكروب ولازم نحيلها شعرها كامل نورمال. هنا الطبيبة قد أجابتك اعتمادا على فحص كلينيكي.
ان اكزامان كلينيك، هي اللي شافت القطه وهي اللي فحصتها وهي اللي تقترح عليك الحلول. حنا يكذب عليك حتى وتبعثي فيديو حتى وتبعثي صوره، واحد ما يقدر يفتي لك في هذه الحاله ابار الطبيبه التي اجرت الفحص. هذا واش نقدر نقول لك. اذا نحسبها ان شاء الله على حق، تبعها، هي اللي فحصتها هي اللي تجاوبك ان شاء الله. عندي قطة صغيرة عمرها شهرين ونصف، وهي كفيفة تتغذى على حليب الأطفال الرضع الخالي من اللاكتوز والجلوتين. بماذا تنصحني دكتور لتنويع غذائها؟ عندي هذه الأسئلة يعني المألوفة والتي تتكرر كل مرة. تركت لكم العديد من الفيديوهات المباشرة، بث مباشر، وحتى فيديوهات مصغرة فيها ريجيم تاع القطط الصغيرة من عمر يوم واحد إلى غاية 6 أشهر وهو بلوغ القط. لذلك رجاء تابعوا أرشيف الصفحة تلقوا كل الإجابات إن شاء الله. صدراتي فوالا. التلقيح ضد التيفيس كوريزا الكاليسي فيروس يبدأ من عمر شهرين، ولكن غالب ساعات نتهاون ونقول محال يمرض قطي وفي الأخير يمرض. صح، إن شاء الله ترتاح لك. هذا أعتقد أنه الحوار الذي كان مع الأخ عثماني. إذا وعلى وتعقيبا على كلام الدكتورة صدراتي، أنه التلقيح حنا هي ذكرت كلمة يعني في محلها، نتهاون نقولوا القط تاعي ما يخرجش برا. معليش القط تاعك ما يخرجش برا، ولكن انت ممكن تكون حامل للفيروس وتجيب معك الفيروس للدار. خاصة انه مربي القطط كامل انا نسميه مكلوبين، يشوف قط في الطريق القط خاطيه قاعد في رحمة ربي، هو يروح ليه ويكاريسيه ويلم معاه ويشري له حبه فرماج ويروح يروح. ما نبلوش بلي القط تاع برا راهو عنده مناعة قوية وراهو ريزيستون، وممكن يكون مرض بالتيفوس بالكاليسي فيروس بالكوريزا وارتاح وولات عنده مناعة، ولكن يبقى بورتر ويبقى ريزيرفوار. تهز المرض من القطع برا وتدخله معك للدار وتقول انا قطي ما يخرجش، راك انت تجيب له المرض. حتى وتقول انا ما نقيش قط ونعقم يدي، راك ممكن تجيبه حتى في الحذاء نتاعك. لذلك نفترضوا بعيد الشر انه قطك ما يخرج غلطه، سيتي غلطه، نسيت الباب مفتوح خرج القط هذا، انت ضامنه 100%؟ لا اعتقد. لذلك الوقايه خير من العلاج. التطعيم يبدا من شهرين، سي ار بي اللي هي الكوريزا وتيفوس، وتعاود دير رابيل تاعو، وهنا تكون عندك وقايه ومناعه ضد كل هذه الامراض مده سنه. هل ممكن الفطريات تصبح مرض مزمن للقطة؟ هذه معلومة خاطئة لأنك ذكرت السبب أخي. الفطريات ليست مرض مزمن، لأنه في حد ما استعملت مضاد للفطريات راك قضيت على المرض. ولكن إجابتك يعني بالك ممكن طرحك لسؤال خاطئ. ان شاء الله نحاول نبسط لك ونعطيك الفكره. ممكن انه الفطريات تلمو سكنت في الجسم تاع القطه هذه، يبقى واش دير؟ تسبب لها اعراض. الاعراض هذيك تولي ايريفرسيبل، يعني ما ترتاحش. تلك الاعراض من بينها تلف الانسجه لما يصرى لها تلف خلاص تولي ما ترتاحش. هنا ما نقولوش فطريات مرض مزمن، ولكن الفطريات تروح والتلف هذاك تاع الانسجه يبقى. لذلك لا تتاخر في العلاج القطط وفحصها لتوفير العلاج من مضادات للفطريات والطفيليات وكلش. الاخ دادي العاصمي كي ندخل للمنزل ديما نحي حوايجي كي نلبسهم كي نتعامل مع قطة الشارع. من نهار مرضت لي بيكسي، يا الحمد لله على شفائها بيكسي. وراك مديت الاخ كما سواء اقول سواء انا كطبيب بيطري وعندي القطه تاعي معجزه، وعندي قطتين بالبيت اللي هما هتلر وموسوليني، انا باه ما نجيب لهمش المرض واش ندير؟ مالغري انه حنا في الكابيني نلبس لا بلوز، ولكن يبقى حذائي، يبقى البنطلون، يبقى يديه، يبقى اي حاجه. هنا واش ندير؟ انا ندير تطعيم للقطه تاعي
ونعيش معهم بكل راحة وبكل أريحية. هم في منأى عن المرض لأنهم معقمين مطعمين ومدالين التلقيح نتاعهم، دونك ما نخافش عليهم ان شاء الله. في حين لما واحد يتعامل مع القطط، على الاقل دير تطعيم للقطط تاعك وما تخافش. لما نقول قطط نتحدث ايضا عن الكلاب والمرض اللي راهم داير حاله اللي هو مرض البارفو. كاين الفاكسان تاع الكلاب اللي هو السي اش ال بي، ويبدا من عمر 5 حتى 6 اسابيع اللي هي شهر ونص، 40 يوم تقدر تبدا دير التطعيم تاع البارفو فيروس باش تقدم مناعه ووقايه للكل تاعك. أنس ستار: القطة لا تأكل شيء غير الكروكات، ماذا أفعل معها؟ هذا يا أخي ليس مرض. لو قلت لي القطة تاعي ما تأكل والو، هنا ممكن نقول لك مريضة، ممكن آلاف الاحتمالات. ولكن القطة تأكل الكروكات وما تأكلش حوايج اخرين، هنا عندها طبيعة خامجة في الأكل. حنا نقولوا عندها موفيز ابيتود، الطبيعه ماشي مليحه، كاركتير عقليتها في الماكله ماشي مليحه. دونك تاكل الكروكات مي ما تاكلكش حوايج اخرين. هنا ممكن دير لها ريجيم غذائي تغيره بشوي، شت الكروكات واللي تعطيها نص تاع الكونتيتي كروكات، وتعوض لها مثال باللحم، تشري لها سكالوب، تشري لها فيونداشي، تشري لها كاشير، تشري لها فروماج، تنوع لها في الغذاء حتى تنسى شويه الكروكات. مع العلم انه الناس اللي تمد الكروكات كغذاء وحيد راهو خطأ كبير. لازم تنوع وما تعتمدش فقط على الكروكات. اعتقد انكم رايحين تسهرون هذا معكم اليوم راهي تقريبا 12. هو موضوع تاع اليوم تحدثنا عن تساقط شعر القطط. ان شاء الله يعني نتمنى زوج حوايج. اولا اتمنى يعني انه الموضوع نال اعجابكم، افدتكم نوعا ما. واتمنى ايضا انه فكره اذاعه الامل اللي هي بث هكا اذاعي صوتي مباشر اتواصلوا فيه معكم ان شاء الله، ونطرحوا قضايا كما هذو ان شاء الله. اتمنى انه الفكره ايضا اعجبتكم. أرد على إشغالاتكم مرة على مرة هكذا في بث مباشر وين الناس كامل تستفاد. جمعنا الله وإياكم في ساعة الخير إن شاء الله. ربي يوفقكم، ربي يهنيكم. تحياتي إليكم مع كل حبي والأمل، في أمان الله.